दौलत हिफ्ज़ कुरान मुबारक हो, मुबारक हो। दौलत हिफ्ज़ कुरान मुबारक हो, मुबारक हो। तकमील हिफ्ज़ कुरान मुबारक हो। أنا أقرأ برواية أبي الحارث عن الإمام الكسائي من طريق محمد بن يحيى البغدادي من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا الذين يمشون
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها غراما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ومن يفعل ذلك يلقى أثاما ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن سبحان الله سبحان الله إلا من تاب وآمن إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا
وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. الله أكبر الله أكبر سبحان الله. وكان الله غفورا رحيما. وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون السوء وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. سبحان الله سبحان الله. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الله أكبر الله أكبر. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف
يكون لزاما صدق الله العظيم.